انا بزلومه انا اتلعب بيا. حسبي الله ونعم الوكيل. ما تقلقيش يا ست قطاطه، ما تقلقيش، بعون الله هخرجك منها. وانت معايا اشارتك خضر. اتعرف حد؟ انت تعرفي حد في مرور فيصل؟ يا دنيله يا وليه يا وليه، انت صعوبتي عليا عشان كده ههربك، افهميني. طب افرضي وهم بيهربونا. اسكتي بقى، فضحتينا الله يخرب بيتك. بقول لك يا عمنا، يعني بعد اذنك، يعني انا كانت ليا نظريه كده عايز اخد رايك فيها. قول يا اخويا، ما تخليش حاجه في نفسك. يعني بما اننا عملنا عمليه قطاطه ومعنا من قبل كده فلوس، عندنا خميره كبيره تخلينا عايشين برنسات، ما كفايه بقى ونبطل. كفايه حياة النبي يا شيخ، بلاش كلمة كفاية دي. آه بتجيب الفقر، وبعدين البحر بيحب الزيادة، وإذا كانت وجهة نظرك أنت بقى